والكرام، بادئ ذي بدء، أشكر الله عز وجل أولا وآخرا وظاهرا. اللقاءات ومثل هذه المجالس المباركات ومثل هذه الاجتماعات الطيبات، وأسأله سبحانه وتعالى كما يسرها لنا أن يقبلها منا. ثم الشكر موصول لولاة أمرنا حفظهم الله تعالى ورعاهم على ما يقومون به من جهد مشكور في نصرة الإسلام والمسلمين ونصرة السنة في كل مكان، وعلى رأسهم خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده، وكذلك ممثلة بفرع الوزارة بعسير. والشكر كذلك إخوتي وأحبتي لجمعية الدعوة بأبها، هذه الجمعية المباركة التي ما فتئت أن تقوم بدورها المبارك في الدعوة إلى الله وفي حمل راية الإسلام ونصر السنة ونشرها. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق القائمين عليها، وأن يبارك في جهودهم، وأن يخلف عليهم في أموالهم وفي أوقاتهم، وأن يجعل أعمارهم جميعاً في طاعة الله سبحانه وتعالى، وأن يستعملنا وإياهم وإياكم في طاعته جل جلاله. فقد روينا عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إن الله إذا أحب عبداً استعمله، وفي رواية عسله. قيل: وما استعمله يا رسول الله؟ قال: يهيئ له عمل صالح يموت عليه. فأسأل الله عز وجل أن يهيئ لنا عملا صالحا نحيا عليه ونموت عليه ونبعث عليه بين يدي الله سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، قد جرت العادة عندي تحديدا أني في كل مجلس من مجالس التحديث أبدأ بمجموعة من المقدمات، أولاً لتنفعني ثم لتنفعكم، ونسأل الله أن ترفعني وأن ترفعكم. وأولى هذه المقدمات أيها الأحبة هي ما مضت معنا من المقدمة، والثانية هو الحديث عن صاحب هذا الكتاب العظيم، وهو الإمام البخاري، إمام المؤمنين في الحديث وشيخهم والمقدم فيهم وصاحب الراية الوحدة أو الواحدة في أهل الحديث، الإمام العظيم المبجل صاحب الحديث الذي ما رأى مثل نفسه ولا رأت الأمة مثل هذا الإمام. والحقيقة أن الحديث حول هذا الإمام يطول جدا، إلا أنني سأختصر وسأخذ من القلادة ما أحاط بالعنق، والجميع كل طلاب العلم وكل طلاب الحديث يعلمون تماماً من هو الإمام البخاري. ولهذا لن نطيل في شيء أنتم أخبر به مني، فهو الإمام محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة. طيب، سؤال: هذا الاسم نفس الاسم تكرر من شيوخ الإمام النسائي، فهل هل الإمام البخاري من شيوخ النسائي؟ في السنن، أخذنا السنن في ينبع قبل أيام، يمكن بعضكم كان معنا. لا، ليس هو.
هذا راو آخر معروف ابن علية. ابن علية إسماعيل ابن إبراهيم بن علية، ولده محمد، وهو من شيوخ الإمام النسائي. هذه بس كما يقولون نقطة علمية حتى لا يخلط بين الأئمة بالأسماء، لأنه يتكرر أحيانا بالذات الأسماء والكثير يخطئ فيها. مثل مرة من المرات قديما كنت حاضر في محاضرة، فواحد يقول ابن العربي ذلك الضال، فخلط بين ابن العربي إمام من أئمة المسلمين وابن عربي بدون وهو صاحب الفصوص والحكم. فالشاهد أني أحببت أن نميز من البداية. فهذا الإمام محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة الجعفي البخاري ولد سنة كم؟ 194. في أي شهر؟ في شهر شوال. في شهر شوال. ويوم كم؟ يوم جمعة. ول13 ليلة خلت من شهر شوال، يوم 13. يعني هذا الإمام ولد بهذا ومات في نفس الشهر. هذا الإمام طوف الدنيا وروى عن الأئمة وأدرك العوالي، وله بينه وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم 3 أنفس، فله ثلاثيات البخاري، وعددها كما ذكرها أهل العلم 22 حديث. كان إماماً من أئمة المسلمين في الحديث وفي السنة وفي الاعتقاد عليه رحمة الله تعالى، وكان حافظاً، حفظ أكثر من 1000 حديث، واستخرج الصحيح. هذا الكتاب استخرج الصحيح من 600,000 حديث، استخرج لنا منه 7235 أو حولها على اختلاف النسخ، وهذا بالمكرر، وبدون المكرر حدود 4000. روى في دياره، ونزل بغداد، ونزل الشام ومصر والحجاز وغيرها من بلاد المسلمين، ورحل إليه وفتن مع هذا وامتحن وأوذي وأخرج من بيته وطرد وأخذت كتبه، ومع هذا ما توقف عن التحديث رضي الله تعالى وغفر له. حقيقة أن الحديث حول الإمام البخاري يطول، ولكني لن أطيل، فأقول أنه توفي رضي الله تعالى عنه وأرضاه سنة 256 في ليلة العيد، عيد الفطر. توفي بعد العشاء، بعد أن أعلن أو عرف العيد، ودفن بعد ظهر يوم العيد 1 من شوال سنة 256 من هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا هو الإمام البخاري. وأما مؤلفه فهو صحيح البخاري أو الجامع الصحيح المسند المختصر من سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كما هو الاسم المطول. كما ذكرت لكم اختصره من 600,000 حديث، وذكروا أنه ما كتب حديثاً إلا وصلى ركعتين
ولهذا يا أحبة نجد القبول في هذا الكتاب. أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم من يوم أن كتب هذا الكتاب إلى يومنا تلقته بالقبول، جيلا عن جيل، كابرا عن كابر، تلقاه الأئمة بالسند المتصل إلى الإمام البخاري. ولهذا طرح الله عز وجل له القبول في أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فلا يوجد كتاب بعد كتاب الله جل جلاله له من العناية مثل ما لصحيح البخاري في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ولهذا قال شيخنا تقي الدين الندوي وقال غيره أن هذا الكتاب خدم بما لم يخدم به كتاب أبدا. فأحصى بعض أهل العلم من شرحه وحشى عليه وعلق عليه، تخيلوا كم، أكثر من 375 كتاب شروحات لهذا الكتاب أو تحشية أو تعليقات أو بيان لمفردات أو غيرها. هذه المعروفة، وهناك مفقودات كثيرة ما تحدثت عنها، وهناك بعض الكتب أعرفها لبعض مشايخي كتبوا في الصحيح ما عرفها هذا الذي كتب. ولهذا لا تجد عصرا من العصور أو سنة من السنين إلا وهذا الكتاب يقرأ على الملأ وليس على طلاب العلم فحسب. وأدركت بعض مشايخي أنهم في كل سنة يقرؤون صحيح البخاري في رجب، وكانت هذه عادة عند أهل اليمن وخاصة في المراوعة والأهادلة وبيت الفقيه وغيرها. وكذلك كان في أبي عريش عند شيخ شيوخنا وشيخنا بالإجازة العامة عبد الله بن علي العمودي، إجازة لأهل العصر، فكانوا يقرؤون صحيح البخاري كما حدثني بذلك شيخي الشيخ أحمد بن علي الكاملي عليه رحمة الله تعالى. قال كانوا يقرؤونه كاملا في رجب. فهذا الكتاب الصحيح، وقد تلقته الأمة بالقبول. فلهذا نحن سنتجول خلال هذه الأشهر وخلال أول جمعة وسبت من كل شهر في حدائق غناء وفي أبكار قد فتقها أهل العلم من قديم. فالتهنئوا يا أحبة. والحقيقة أننا نتمنى ونرجو أن يكون هناك تعليقات طيبة، إلا أن الوقت كما ذكرنا لكم يضيق، لأنه لو أخذ في كل حديث ليلة كاملة لما أعطي حقه. ولكننا سنسير بسير متوازي إن شاء الله، فيها بعض التعليقات الطيبة وفيها القراءة، يعني أن المجلس سيكون إن شاء الله تعالى رواية وبعض دراية وبعض أو شيء بسيط جدا من الدراية. وسنسلك طريق آخر لمن أراد من طلاب العلم، هذه دعوة لإخوتي، نريد كل واحد من المهتمين، وأنا أقصد المهتمين بالدراية
لأن هناك قد يكون من أتى من أجل الرواية، وهذه سنة متبعة من قديم. كان مجلس الإمام أحمد يحضره أكثر من 5000 وقيل أكثر من 100,000، فالذي كتبوا عن الإمام أحمد شيء بسيط، وأما البقية فنقلوا عنه من سمته أو من هديه أو من روايته. فالمهتم سنأخذ الشروحات الموجودة والمتيسرة في كل مكتبة واحد منا، تأخذ واحدا، وفي كل مجلس سيكون هذا الطالب قد قرأ المتفق عليه، مثلا 400 حديث أو حولها، سيتضح بعد يومنا هذا ويوم غد. وسيأتي لنا بالفوائد الخاصة من هذا الشرح، الفوائد التي يتوقع أنها فوائد عزيزة. ثم إذا انتهينا إن شاء الله، تخيلوا مثلا أنا سأجعل الجانب جانبين، جانب رجالي وجانب نسائي. تخيلوا لو أخذنا 20 شرح من، أنا أقول تخيلوا فقط، من الشباب من الرجال 20، وكان كل واحد في كل مجلس يأتي لنا ب10 فوائد في كل مجلس، وإحنا احتمال نأخذ قرابة 20 مجلس. فتخيلوا كل شخص منا سيأتي بحدود 400 فائدة من هذا الكتاب، إما الفتح أو التوضيح أو إلى آخره من الشروح. ثم إن شاء الله ستكون مشروع ونجمعها بإذن الله جميع الفوائد، كل هذه الفوائد ستكون إن شاء الله. هذه فكرة، ونقول أنه حلم لعله إن شاء الله يتكرر أو يرى النور بإذن الله عز وجل. طيب، أنا أريد أن أسمع منكم ما هي الشروحات التي عندك في المكتبة من شروحات البخاري، الذي يعرف. تفضلوا شيخ عبد الله. التوضيح، شرح الجامع الصحيح للإمام ابن الملقن، وكان ترى يكره هذا اللقب. الإمام ابن الملقن كان يكره هذا اللقب لأن أبوه توفي وهو صغير، و يعني تبناه، كان قد أوصى به لأحد المحفظين ملقن في المسجد، فسموه ابن الملقن، يعني ابن المحفظ، وكان يكره هذا اللقب. طيب، أيضا من الشروحات فتح الباري، لا هجرة بعد الفتح كما قال الإمام الشوكاني وغيره، لا هجرة بعد الفتح، فتح الباري. علما أني كنت قبل أيام أقرأ في شرح التلقيح لمن؟ طيب، هذا لمن؟ التلقيح طبع مؤخرا ما شاء الله، طبعة فاخرة، دار عطاءات العلم. لمن؟ لسبط ابن الجوزي، سبط ابن العجمي، عذرا، سبط ابن العجمي. والحقيقة أن فيه من الفوائد العزيزة ما لم أره في كتاب، علما أنه ينقل كثيرا من شيخه ابن الملقن، ينقل، ولهذا لما جاء ينقل كثيرا كان إذا أراد قال والدنا وشيخنا، كان يشير مباشرة، يقول والدنا وشيخنا الشارح أو شيخنا الشارح، هكذا مباشرة. طيب، ومن الأسماء من الشروحات ما أكثرها. نعم، فتح الباري لابن رجب، ولكنه لم يكمل، ولو أكمل لكان في بابه قوة. نعم، ولم يكتمل، وطبع منه 7 مجلدات. نعم يا أحبة، في مكتبتي أكثر من 20 شرحا لصحيح البخاري، في مكتبتي خاصة، أنا أتكلم عن مكتبتي. من الشروحات نريد الموسوعات، يعني لا نتكلم عن الصغيرة. نعم، شرح ابن بطال، شرح الإمام ابن بطال، وهو من الشروح العظيمة الجيدة. نعم. عمدة القارئ لمن؟ للإمام العيني صاحب ابن حجر،
كان بينه وبين ابن حجر، كان إذا نقل ما يشير. الإمام العيني، وفيه فوائد عزيزة قد لا تجدها في ابن حجر في الفتح. نعم. ومن الكتب المهمة صاحبهم قريبهم هدي الساري، إرشاد الساري للإمام القسطلاني، بعضهم يشدد وبعضهم نعم. وفيه من الفوائد، وقد أبدع الإمام القسطلاني عليه رحمة الله في ضبط ألفاظ الصحيح. أبدع عيم الإبداعات. ولهذا كان يرجع إلى الإمام الصغاني. الإمام الصغاني هذا نسخة عزيزة جدا. الإمام الصغاني متى توفي؟ هذه ترى موجودة نسخة الإمام الصغاني المخطوطة حق الإمام الصغاني للبخاري. عام كم؟ 650. يحبوا الله. هذه ترى من الذاكرات يعني. نعم. بس العلم بالمذاكرة كما يقولون. طيب. ومن النسخ المهمة نسخة الإمام اليونيني، هذه النسخة المشهورة المعروفة. والإمام اليونيني متى توفي؟ 701. نعم. طيب. من الشروحات أيضا نعم الإمام الكرماني له شرح أيضا، وإن كان فيه شيء من الاختصار ولكنه بديع واهتم ببعض الأمور المهمة جدا. نعم. كان الإمام الكرماني يهتم بالمناسبات. نعم. طيب. من الشروحات. طيب يا أحبة، هذه لبعض طلاب العلم الذي يعني له رغبة في مثل هذا، وما رأيت أفيد من هذه النقطة. لماذا ما تجعل لك مشروع لمدة 6 أشهر مثلا في البخاري، وتجعل لك كتاب أساس البخاري مثلا الفتح، وتجمع جميع الشروحات اللي عندك في المكتبة، ثم تعلق الزائد عليه في هذا الكتاب فيصبح كأنه كتاب جامع. والله يا أحبة جربتها فكانت من أفضل ما ساعد الإنسان على طلب العلم. وقد جمعت كتب التفسير وجعلت أساس، ثم كل من تكلم في آية من هذا جعلت وعلقت هنا وهنا، فخرجت بحصيلة علمية رائعة جدا. يعني مثل هذه الأمور جيدة أن يعمل لمثل هذا الصحيح الذي قد خدم كثيرا. ومن الشروحات يا أحبة. نعم أحسنت. وأيضا منها ولا نقف. طيب. هذا هو صحيح البخاري، وكما ذكرت أعلى ما فيه الثلاثيات بينه وبين الإمام وبين النبي صلى الله عليه وسلم 3 أنفس. طيب. أما رواياته يا أحبة فكثيرة، وقد كانت أعلى رواية وأساسها هي رواية الفرابري محمد بن يوسف، ومنها تشعبت ابن السكن والمستملي أصيلي وغيره كما سيأتينا إن شاء الله تعالى. هذه النقطة الثانية. أما النقطة الثالثة يا أحبة فهي عن شيوخ الذين قرأت عليهم صحيح البخاري بفضل الله سبحانه وتعالى. قرأت صحيح البخاري كاملا أو سمعته كاملا بقراءة غيري على أكثر من 30 شيخا. شيوخي من بلدنا هنا شيخنا الشيخ علي بن يحيى البهكلي، وشيخنا الشيخ أحمد بن عبد الله الحازمي، وشيخنا أحمد بن علي الكاملي، وشيخنا أحمد بن صالح بن عبد الله بن علي العمودي. ومن المشايخ الذين قرأت عليهم أحمد بن حسن الطنكي، وعبد الله بن عقيل الحنبلي، وظهير الدين المبارك فوري، وأبو البيان حماد، وكذلك فضل الرحمن، وكذلك يحيى الندوي، وكذلك
من المشايخ أيضا ثناء الله المدني ومحمد إسرائيل والشيخ عبد الوكيل الهاشمي عليه رحمة الله تعالى، فقد توفي قبل أيام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل قبره روضة من رياض الجنة، فقد قرأت عليه رحمه الله تعالى الشيء الكثير، ومنها الأصول التسعة بفضل الله سبحانه وتعالى. ومن المشايخ الذين قرأت عليهم أيضا كذلك الشيخ عبد الرحمن الكتاني والشيخ محمد علي النحاس، وكذلك قرأت على الشيخ محمد إسرائيل وعلى غيرهم، وقد بينته في الأوراق التي إن شاء الله تعالى سأعطيكم إياها بفضل الله سبحانه وتعالى. وقد قرأت الصحيح كاملا مع الوقوف على مفرداته ومعانيه وشرحه على شيخنا الشيخ أحمد بن عبد الله الحازمي عليه رحمة الله، وكذلك على الشيخ علي بن أحمد الكاملي في بعض الفوائد. نعم. طيب، النقطة الأخيرة وهي الحديث المسلسل بالأولية أو حديث الرحمة، وهذا قد كانت سنة المحدثين أن يقدم في كل مجلس من مجالس أهل الحديث، فإني بفضل الله سبحانه وتعالى أرويه كذلك عن كثير من المشايخ يجوزون 600 شيخ، غالبيتهم بأولية حقيقية وبعضهم بأولية إضافية إلى الإمام سفيان بن عيينة أبو محمد. وهنا ينتهي التسلسل عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاصي عن عبد الله بن عمرو بن العاصي رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. وأقول لكم أني أجيزكم بهذا الحديث وبكل ما تصح لي روايته ودرايته بالشرط المعتبر عند أهل الحديث والأثر، وأوصيكم بتقوى الله جل جلاله والسمع والطاعة والنصح لكل مسلم، وأن لا تنسوني ووالدي ومشايخي من دعوة صالحة في ظهر الغيب. أما النقطة الأخيرة التي أريد أن أذكركم بها فهي الإخلاص في بداية هذا المجلس. نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم الإخلاص والقبول، فإن كل عمل ليس فيه إخلاص فهو هباء. قال الله جل وعلا: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فكل عمل من الأعمال لا بد له من ركنين أساسيين: الركن الأول الإخلاص، والركن الثاني المتابعة لرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبفضل الله سبحانه وتعالى نسأل الله عز وجل أن نكون على هذين الشرطين الأساسيين، ونسأل الله عز وجل الإخلاص والقبول منه سبحانه وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. ونبدأ بإذن الله عز وجل. فمن القارئ؟ صلى الله عليك. بسم الله. سنتوقف يا كرام قبل الأذان ب20 دقيقة تقريبا، سيكون هناك ضيافة في الدور الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ووالدينا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا عليم. وبإسنادكم حفظكم الله تعالى إلى كتاب الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه للإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري، قال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم.
كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أحسنت. أيها الأحبة، الإمام البخاري لم يبتدئ بالحمدلة، قال أهل العلم لم يبتدئ بذلك لأن أولا قالوا أن الحديث وهو كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه بالحمد لله فهو أجزم أو أبتر، ليس على شرطه. وقالوا أن الافتتاح بالتحميد محمول على ابتداء الخطب، وهذه ليست خطبة. الثالث قالوا أن أول ما نزل من القرآن هو قوله: اقرأ ويا أيها المدثر، وليس في ابتدائهما الحمد، ولهذا اقتدى بالقرآن الكريم فلم يأتي بالحمد. الخامس مما ذكروا قال أن الذي اقتضى الخبر أن يحمد لا أنه يكتبه، وإنما هو أن يقوله بلسانه وليس بكتابته. طيب، ثم قال باب بدء الوحي ثم أتى بقول الله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح. ونوح أيها الأحباب اسم أعجمي، وقيل أن اسمه العربي أحد يعرف؟ عبد الغفار، قاله الإمام السهيلي وغيره. وقيل اسمه يسكن، قالوا اسمه يسكن. واسم أمه سمحاء بنت أنوش، واسم والده لمك. نعم. طيب، قال حدثنا الحميدي. طيب، لما بدأ بالحميدي؟ لأنه قرشي، والإمام البخاري يرى أن قريش تقدم، قدموا قريش ولا تقدموها. نعم. سفيان قال حدثنا سفيان، قال بعض أهل العلم سفيان بالضم، وقيل السفيان بالفتح. نعم. وهو من هو هنا؟ ابن عيينة. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. قال حدثنا يحيى بن بكير. الحارث بن هشام هنا من هو؟ أخو أبو جهل، وإخوة أبو جهل الحارث وسلمة وخالد والعاصي، وكلهم أسلم إلا فرعون هذه الأمة أبو جهل. نعم. وقيل أن أحدهم لم يسلم، وأما عياش بن أبي ربيعة فهو أخو أبو جهل لأمه. وما اسم أمه؟ سلمى. اسم أم أبو جهل سلمى. نعم. أحسن الله إليكم. لماذا قال أم المؤمنين ولم يقل أم المؤمنات؟ أم المؤمنين والمؤمنات من باب التغليب. نعم. تفضل. أحسن الله إليكم.
قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب. عقيل يا أحبة، عقيل هنا لا يوجد في البخاري بالضم إلا هذا، خذوها قاعدة، بقية ما ذكر في البخاري عقيل، فهمتم؟ فهذا عقيل وهو عقيل بن خالد بن عقيل ابن عقيل الأيلي، ولا يوجد في البخاري غيره بضم العين، ومثله بني عقيل القبيلة المعروفة وهي بالضم، القبيلة المعروفة وهي بالضم. نعم تفضل. أحسن الله إليكم. قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ. الجهد يا أحبة جاء بالجهد وجاء بالجهد بضم الجيم وفتحها. نعم أحسن الله إليكم. قال: فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع، فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقرض. أحسن الله عليك. قالت: تكسب المعدوم وتقرض. نعم أحسن الله عليك. وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. انطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى بن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبرانية فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: يا ابن عم اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، يا ليتني فيها جذعا، ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجيهم؟ قال: نعم، لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفتر الوحي. قال ابن شهاب: يا أحبة، فتحنث، هذه اللفظة تحنث 3 أفعال، قال أهل اللغة 3 أفعال مخالفة لسائر الأفعال: تحنث وتحوب وتأثم، أي ترك الإثم وترك الحوب وترك ذا. يقول: لقي الحنث وألقى المؤونة الإثم عن نفسه. وغيرها يكون بمعنى تكسب، غير هذه الحروف تكون بمعنى تكسب. وزاد بعض أهل العلم: تحرج وتهجد وتنجس وتقذر وتحنف. هذه 8 أفعال على غير بابها، على غير بابها. طيب يا أحبة، أيضا هذا الحديث يعتبر مرسل، بس مرسل إيش؟ صحابي عائشة، لأن عائشة ما أدركت بداية الوحي وهي مستوعبة، فهو مرسل صحابي. فإما أنها سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك، وإما أنها سمعته من صحابي آخر، وأيا كان فمرسل الصحابي حجة، وهو قول الجمهور. نعم أحسن الله إليكم. قال ابن شهاب: وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله، طبعا خالفهم غيرهم، ومنهم إسحاق الإسفرايني خالف، قال مرسل الصحابي ليس بحجة، ولكن الحق مع الجمهور. نعم أحسن الله إليكم.
قال ابن شهاب وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي فقال في حديثه بين أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض فرعبت منه فرجعت فقلت زملوني فأنزل الله تعالى يا أيها المدثر قم فأنذر إلى قوله والرجز فاهجر فحمي الوحي وتتابع تابعه عبد الله بن يوسف وأبو صالح وتابعه هلال بن رداد عن الزهري وقال يونس ومعمر بوادره. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة وكان مما يحرك شفتيه فقال ابن عباس فأنا أحركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما وقال سعيد أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما فحرك فشفتيه فأنزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه قال جمعه له في صدرك وتقرأه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه قال فاستمع له وأنصت ثم إن علينا بيانه ثم إن علينا أن تقرأه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري وحدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر عن الزهري فذكر نحوه. قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلا رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره أن أبا سفيان بن حرب أخبره وأن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة في ركب قالوا كان عددهم 30 راكبا. نعم. وملك غسان الحارث بن أبي شمر الغساني. نعم. أحسن الله عليكم. قال وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماد فيها أبا سفيان وكفار قريش فأتوه وهم بإيليا فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم ثم دعاهم ودعا بترجمانه فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي فقال أبو سفيان فقلت أنا أقربهم نسبا فقال أدنوه مني وقربوا أصحابه فاجعلوهم عند ظهره ثم قال لترجمانه قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل فإن كذبني فكذبوه فوالله لولا الحياء من أن يأثروا علي كذبا لكذبت عنه. ثم كان أول ما سألني عنه أن قال كيف نسبه فيكم قلت هو فينا ذو نسب قال فهل قال هذا القول منكم أحد قط قبله قلت لا قال فهل كان من آبائه من ملك قلت لا قال فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم فقلت بل ضعفاؤهم قال يزيدون أم ينقصون قلت بل يزيدون قال فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه قلت لا قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال قلت لا قال فهل يغدر قلت لا ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل فيها قال ولم تمكنني كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة قال فهل قاتلتموه قلت نعم قال فكيف كان قتالكم إياه قلت الحرب بيننا وبينه سجال ينال منا وننال منه قال ماذا يأمركم قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم يأمرون بالصلاة والصدق والعفاف والصلة فقال للترجمان قل له سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول فذكرت أن لا فقلت لو كان أحد قال هذا القول قبله لقلت رجل يأتسي بقول قيل قبله وسألتك هل كان من آبائه من ملك فذكرت ألا قلت فلو كان من آبائه من ملك قلت رجل يطلب ملك أبيه وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال فذكرت ألا فقد أعرف أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله عز وجل وسألتك أشراف الناس اتبعوه أم ضعفاهم فذكرت أن ضعفاهم اتبعوه وهم أتباع الرسل وسألتك يزيدون أم ينقصون فذكرت أنهم يزيدون وكذلك أمر الإيمان حتى يتم وسألتك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد سخطة ورد سخطة وسخطة بضم السين وفتحها. نعم. أحسن الله عليكم. قال وسألتك يرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه فذكرت أن لا وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب وسألتك هل يغدر فذكرت أن لا وكذلك الرسل لا تغدر وسألتك بما يأمركم فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا
وينهاكم عن عبادة الأوثان ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف، فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين. وقد كنت أعلم أنه خارج لم أكن أظن أنه منكم، فلو أني أعلم أني أخلص إليه لتجشمت لقاءه، ولو كنت عنده لغسلت عن قدمه. ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به دحية إلى عظيم بصراء، فدفعه إلى هرقل فقرأه فإذا فيه: بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى، أما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام، أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين، فإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين. ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قال أبو سفيان فلما قال ما قال فرغ من قراءة الكتاب كثر عنده الصخب وارتفعت الأصوات وأخرجنا، فقلت لأصحابي حين أخرجنا: لقد أمر أمر ابن أبي كبشة إنه يخافه ملك بني الأصفر، فما زلت موقنا أنه سيظهر حتى أدخل الله عليه الإسلام. وكان ابن الناظور صاحب إيليا وهرقل سقفا على نصارى الشام، يحدث أن هرقل حين قدم إيليا أصبح يوما خبيث النفس، فقال بعض بطارقته: قد استنكرنا هيئتك. قال من هو ابن أبي كبشة؟ أي الحارث بن عبد العزى. وقيل أبو كبشة رجل من خزاعة خالف قريشا في عبادة الأوثان، أو هي كنية لجده من قبل أمه. نعم. أحسن الله عليكم. قال ابن الناظور وكان هرقل. وقيل هي كنية لزوج حليمة السعدية. نعم. أحسن الله عليكم. قال ابن الناظور وكان هرقل حزاء ينظر في النجوم، فقال لهم حين سألوه: إني رأيت الليلة حين نظرت في النجوم ملك الختان قد ظهر، فمن يختتن من هذه الأمة؟ قالوا: ليس يختتن إلا اليهود، فلا يهمنك شأنهم، واكتب إلى مدائن ملكك فيقتل من فيهم من اليهود. فبينما هم على أمرهم أتي هرقل برجل أرسل به ملك غسان يخبر عن خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما استخبره هرقل قال: اذهبوا فانظروا مختتن هو أم لا، فنظروا إليه فحدثوه أنه مختتن، وسأله عن العرب فقال: هم يختتنون. فقال هرقل: هذا ملك هذه الأمة قد ظهر. ثم كتب هرقل إلى صاحب اللو برومية، وكان نظيره في العلم، وسار هرقل إلى حمص فلم يرم حمص حتى أتاه كتاب من صاحبه يوافق رأي هرقل على خروج النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه نبي، فأذن هرقل لعظماء الروم في تذكرة له بحمص، ثم أمر بأبوابها فغلقت، ثم اطلع فقال: يا معشر الروم، هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم فتبايعوا هذا النبي صلى الله عليه وسلم؟ فحاصوا حيصة حمر الوحش إلى الأبواب فوجدوها قد غلقت، فلما رأى هرقل نفرتهم وأيس من الإيمان قال: ردوهم علي. وقال: إني قلت مقالتي آنفا أختبر بها شدتكم على دينكم، وقد رأيت، فسجدوا له ورضوا عنه، فكان ذلك آخر شأن هرقل. رواه صالح بن كيسان ويونس ومعمر عن الزهري. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب رومية يقال له ضغاطر، وهو أسقف الرومي، وقيل اسمه بقاطر. نعم. أحسن الله عليكم. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان. باب الإيمان. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5، وهو قول وفعل يزيد وينقص. قال الله تعالى: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. وقال تعالى: وزدناهم هدى. وقال تعالى: ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. وقال تعالى: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. وقال تعالى: ويزداد الذين آمنوا إيمانا. وقوله: أيكم زادته هذه إيمانا؟ فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقوله جل ذكره: فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقوله تعالى: وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى عدي بن عدي: إن للإيمان فرائض وشرائع وحدودا وسنن، فمن استكمل الإيمان، ومن لم يستكمل لم يستكمل الإيمان. فإن أعش فسأبينها لكم حتى تعملوا بها، وإن أمت فما أنا على صحبتكم بحريص. وقال إبراهيم: ولكن ليطمئن قلبي. وقال معاذ: اجلس بنا نؤمن ساعة. وقال ابن مسعود: اليقين كله الإيمان كله. وقال ابن عمر: لا يبلغ العبد حقيقة تقوى حتى يدع ما حاك في الصدر. وقال مجاهد: شرع لكم أوصيناك يا محمد وإياه دينا واحدا. وقال ابن عباس: شرعة منهاجا سبيلا وسنة. باب. وقال معاذ بن جبل: اجلس بنا نؤمن ساعة. لمن قال؟ قال أهل العلم: قال ذلك للأسود بن هلال. نعم. أحسن الله عليكم.
قال باب دعاؤكم إيمانكم. قال حدثنا عبد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج والصوم رمضان. باب أمور الإيمان وقول الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقوله تعالى: قد أفلح المؤمنون. الآية. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. هذا عبد الله بن محمد بن جعفر المسندي، فتح النون، مسندي. نعم. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الإيمان 60 شعبة والحياء شعبة من الإيمان. باب المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. قال حدثنا أدو بن أبي ياس قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي السفر وإسماعيل عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. قال أبو عبد الله وقال أبو معاوية حدثنا داود عن عامر قال: سمعت عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الله عن داود عن عامر عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب أي الإسلام أفضل. قال حدثنا سعيد بن يحيى عن بن سعيد القرشي قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قالوا يا رسول الله أي الإسلام أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. باب إطعام الطعام من الإسلام. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفته ومن لم تعرف. باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعن حسين المعلم قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. باب حب الرسول صلى الله عليه وسلم من الإيمان. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. باب حلاوة الإيمان. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 3 من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. باب علامة الإيمان حب الأنصار. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبر قال: سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار. باب قال الله أكبر يا أحبة، يعني تخيلوا هذه الخاصية للأنصار، هذا جزاء ما قاموا به من نصرة لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. الله أكبر. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وحوله عصابة من أصحابه بايعون على لا تشركوا بالله شيئا. العقبة كم يا أحبة؟ العقبة عقبتان. العقبة الأولى كم حضرها؟ 12، والعقبة الثانية كم حضروها؟ 70، ومنهم النقباء 12. نعم. أحسن الله إليكم. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حوله عصابة من أصحابه بايعوني على لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوا في معروف، فمن وفى فمنكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفى عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك. باب من الدين الفرض. لهذا يا أحبة لما جاء يوم بدر النبي صلى الله عليه وسلم قد بايع الأنصار على أن يحموه مما يحمون منه أزرهم. إذا جاء لهم العدو إلى المدينة يحملون منه ما يحمون أزرهم،
فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم قال أشيروا علي أيها الناس، فتكلم أبو بكر قال أشيروا، تكلم عمر قال أشيروا، تكلم المقداد بن عمرو قال أشيروا، فانتبه سعد بن معاذ قال كأنك تريدنا يا رسول الله. قال نعم. قال يا رسول الله سر بنا، والله لو سلكت بنا البحر، لو خذت بنا البحر لخذناه معك، ما في، لن نرجع أبدا. فهؤلاء هم الوزراء رضوان الله تعالى عليهم. أحسن الله إليكم. قال باب من الدين الفرار من الفتن. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع به شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم أنا أعلمكم بالله وأن المعرفة فعل القلب، لقول الله تعالى ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمرهم من الأعمال بما يطيقون قالوا عبدة لقب لعبد الرحمن بن سليمان، كنيته أبو محمد. نعم. أحسن الله إليكم. قالوا إنا لسنا كهيئتك يا رسول الله، إن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، فيغضب حتى يعرف الغضب في وجهه ثم يقول إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا. باب من كره أن يعود في الكفر كما يكره أن يلقى في النار من الإيمان. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله، ومن كان يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يلقى في النار. باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، ثم يقول الله تعالى اخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان، فيخرجون منها قد اسودوا فيلقون في نهر الحياة. وقال الحياة شك مالك فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل، لم ترى أنها تخرج صفراء ملتوية. قال وهيم قال حدثنا عمرو الحياة وقال خردل من خير. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابي شهاب عن ابي امامة بن سهل أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص منها ما يبلغ الثدي ومنها ما دون ذلك، منها ما يبلغ الثدي ومنها ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب عليه قميص يجره. قالوا فما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال الدين. باب الحياء من الإيمان. قال حدثنا عبد الله بن السائل ما أولت ذلك يا رسول الله؟ قيل أبو بكر الصديق، لأن أبو بكر كان من المؤولين، لهذا لما أول للنبي صلى الله عليه وسلم رأى رؤيا فقال يا رسول الله والله لأولنها، قال قل. فلما أولها قال ما رأيت؟ قال أصبت في أشياء وأخطأت في شيء. قال أقسمت عليك إلا تخبرني بما أخطأت. قال لا تقسم يا أبا بكر، لا تقسم يا أبا بكر. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب الحياء من الإيمان. قال حدثنا عبد الله بن موسى قال أخبرنا مالك بن أنس عن ابي شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوا فإن الحياء من الإيمان. باب قوله تعالى فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الحرمي بن عمارة قال حدثنا شعبة عواقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. باب من قال إن الإيمان هو العمل، لقول الله تعالى وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. وقال عدة من أهل العلم في قوله تعالى وربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون، عن قول لا إله إلا الله لمثل هذا فليعمل العاملون. قال حدثنا أحمد بن يونس وموسى بن إسماعيل كلاهما قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل؟ فقال إيمان بالله ورسوله. قيل ثم ماذا؟ قال الجهاد في سبيل الله. قيل ثم ماذا؟ قال حج مبرور. باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة وكان عن الاستسلام أو الخوف من القتل، لقوله تعالى قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا، فإذا كان على الحقيقة فهو على قوله جل ذكره إن الدين عند الله الإسلام. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعد بن وقاص عن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا وسعد جالس، فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبهم إليه، فقلت يا رسول الله ما لك؟ هذا الرجل
قال الإمام البلقيني كما في الإبهام: هو جعيل بن سراقة الضمري. جعيل بن سراقة الضمري. نعم. أحسن الله إليكم. قال: فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو أعجبه إلي، فقلت: يا رسول الله، ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لما قالت: إني لأراه. أحسن الله إليكم. نعم. أحسن الله إليكم. فقال: إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. فسكت قليلا ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لما قالت فقلت: ما لك عن فلان؟ فوالله إني لأراه مؤمنا. فقال: أو مسلما. ثم غلبني ما أعلم منه فعدت لما قالت فعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا سعد، إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه خشية أن يكبه الله في النار. ورواه يونس وصالح ومعمر وابن أخي الزهري عن الزهري. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في يوم حنين أعطى كفار قريش وأعطى أهل الإسلام الجدد مثل عيينة بن حصن وغيره، وترك الأنصار فأخذوا في أنفسهم. فلما جاء في نفسهم جمعهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أما قالة قلتموها لو قلتم لصدقتم وصدقتم، إلى آخر الحديث. نعم. أحسن الله عليكم. قال: باب إفشاء السلام من الإيمان. قال عمار: 3 من جمعهن فقد جمع الإيمان: الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق من الإقتار. قال: حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. باب كفران العشر وكفر بعد كفر. فيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن. قيل: يكفرن بالله؟ قال: يكفرن العشر ويكفرن الإحسان، لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. باب المعاصي. ولهذا التغافل في مثل هذا الباب وبالذات مع النساء مع الزوجات خير كثير. نعم. أحسن الله عليكم. قال: باب المعاصي من أمر الجاهلية ولا يكفر صاحبها بارتكابها إلا بالشرك، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنك امرؤ فيك جاهلية، وقول الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. قال: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عاصم الأحدب عن المعرور قال: لقيت أبا ذر بالربذة وعليه حلة وعلى غلامه حلة، وسألته عن ذلك فقال: إني سببت رجلا فعيرته بأمه. فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، عيرته بأمه؟ إنك امرؤ فيك جاهلية، إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم، ومن كان أخوه تحت يده فليطعمهم ما يأكل ويلبسهم مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتمهم فاعينوهم. باب وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فسماهم المؤمنين. قال: حدثنا عبد الرحمن بن مبارك قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب بن يونس عن الحسن عن بن قيس قال: ذهبت لأنصر هذا الرجل فلقيني أبو بكر فقال: إن تريد؟ قلت: أنصر هذا الرجل. قال: ارجع فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. فقلت: يا رسول الله، هذا القاتل ما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. باب ظلم دون ظلم. قال: حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة حاب قال: وحدثني بشر قال حدثنا محمد عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال: لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: أينا لم يظلم؟ فأنزل الله: إن الشرك لظلم عظيم. باب علامة المنافق. قال: حدثنا سليمان وابو الربيع قال حدثنا اسماعيل بن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك بن أبي عامر أبو سهيل عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق 3: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. قال: حدثنا قبيصة بن عقبة قال: حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 4 من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. تابعه شعبة عن الأعمش. باب قيام ليلة القدر من الإيمان. قال: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب الجهاد من الإيمان. قال: حدثنا حرمي بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة قال حدثنا أبو زرعة بن عمرو بن جرير قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انتدب الله لمن خرج في سبيل لا يخرجه إلا إيمان بي وتصديق برسلي أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة أو أدخله الجنة ولولا نشق على أمتي ما قعدت خلف سرية. انتدب يعني تكفل وضمن.
أحسن الله إليكم. ولوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. باب تطوع قيام رمضان من الإيمان. قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي شهاب عن حميد بن عبد الرحمن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب صوم رمضان احتسابا من الايمان. قال حدثنا ابو سلام قال اخبرنا محمود بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب الدين يسر. وقول النبي صلى الله عليه وسلم احب الدين الى الله الحنيفيه السمحه. قال حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن بن محمد الغفاري عن سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الدين يسر ولن يشاد الدين احد الا غلبه فسددوا وقاربوا وابشروا واستعينوا بالغدوه والروحه وشيء من الدلجه. باب الصلاة من الإيمان. وقول الله تعالى وما كان الله ليضيع إيمانكم يعني صلاتكم عند البيت. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول ما قدم المدينة نزل على أجداده وقال أخواله من الأنصار أنه صلى قبل بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا. كان يعجب أن تكون قبلته قبل البيت وأنه صلى ولا صلاة صلاة العصر وصلى معه قوم فخرج رجل وصلى معه فمر على أهل مسجد وهم راكعون فقال أشهد بالله لقد صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل مكة فداروا كما هم قبل البيت. وكانت اليهود وقد أعجبهم إذ كان يصلي قبل بيت المقدس وأهل الكتاب فلما ولى وجهه قبل البيت أنكروا ذلك. قال زهير حدثنا أبو إسحاق عن البراء في حديثه هذا أنه مات على القبلة قبل أن تحول رجال وقتلوا فلم ندر ما نقول فيهم. فأنزل الله تعالى وما كان الله ليضيع إيمانكم. من هذا الرجل الذي جاء إلى القوم؟ قال فخرج رجل ممن صلى معه فمر على أهل مسجد. الصحيح أنه عبادة بن نهيك وقيل عباد بن بشر وقيل عباد بن بشر والصحيح أنه عبادة ابن نهيك. وعباد بن بشر يا أحبة اثنين، انتبهوا من عباد بن بشر اثنين. عباد بن بشر صاحب القضية اللي فيها الرمي اللي رمي، وعباد بن بشر بن قرضي عباد بن بشر بن قيضي وهذا رجل آخر. نعم أحسن الله إليكم. وهذاك الأول عباد بن بشر بن من؟ بن وقش صاحب الرمية ابن وقش. هذا يذكرنا بعبد الله بن زيد ابن من؟ عبد ربه ابن عبد ربه صاحب ايش؟ صاحب الأذان. وعبد الله بن زيد ابن عاصم صاحب الوضوء صاحب الوضوء. نعم أحسن الله إليكم. قال فأنزل الله تعالى وما كان الله ليضيع إيمانكم. باب حسن إسلام المرء. قال مالك أخبرني زيد بن أسلم. ولهذا يا أحبة اختلفوا في الرجل الذي قال لهم، واختلفوا في المسجد والصحيح أنه مسجد القبلتين، واختلفوا في الصلاة التي كانوا فيها هل هي صلاة الظهر أو العصر، واختلفوا في أي ركعة كانت والصحيح أنها كانت الثالثة. نعم أحسن الله إليكم. قال باب حسن إسلام المرء. قال مالك أخبرني زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار أخبره أن أبا سعيد الخدري أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا أسلم العبد فحسن إسلامه يكفر الله عنه كل سيئة كان زلفها وكان بعد ذلك القصاص. الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف والسيئة بمثلها إلا أن يتجاوز الله عنها. قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا احسن احدكم اسلامه فكل حسنه يعملها تكتب له بعشر امثالها الى 700 ضعف وكل سيئة يعملها تكتب له بمثلها. باب أحب الدين إلى الله أدومه. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها امرأة قال من هذه؟ قالت فلانة تذكر من صلاتها. قال مه عليكم بما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا وكان أحب الدين إليه ما داوم عليه صاحبه. باب زيادة الإيمان ونقصانه وقول الله تعالى وزدناهم هدى ويزداد الذين آمنوا إيمانا وقال اليوم أكملت لكم دينكم فإذا ترك شيء من الكمال فهو ناقص. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من خير ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة من خير ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير.
قال أبو عبد الله قال أبان قال حدثنا قتادة قال أبان حدثنا قتادة قال حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم من إيمان مكان من خير. قال حدثنا حسن بن الصباح أنه سمع جعفر بن عون قال حدثنا أبو العميس قال أخبرنا قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا من اليهود قال له: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: أي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر: قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم جمعة. باب. ولهذا هذا الرجل من هو؟ قيل أنه كعب الأحبار، الذي قال لعمر ذلك كعب الأحبار، وهذا ورد عند الطبراني كما في الأوسط عند الطبراني. نعم. أحسن الله إليكم. قال: باب الزكاة من الإسلام، وقوله: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أنس عن أبي سعيد بن مالك عن أبي أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل من رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد ثائر الرأس يسمع دوي صوته ولا يفقه ما يقول حتى دنا، فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات في اليوم والليلة. وقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. قال: وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة. قال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق. باب. ولهذا يحب هذا الرجل من هو؟ قال ابن بطال أنه ضمام بن ثعلبة، والحقيقة أن هذا القول فيه نظر، والصحيح أنهما قضيتان مختلفتان. حديث ضمام بن ثعلبة رواه أنس وليس عن طلحة، وهذا رجل آخر من العرب. نعم. أحسن الله إليكم. قال: باب اتباع الجنائز من الإيمان. قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن علي المنجوفي قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقراطين، كل قراط مثل أحد، ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقراط. تابع عثمان المؤذن قال حدثنا عوف عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر نحوه. باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. وقال إبراهيم التيمي: ما عرضت قولي على عمل الله خشيت أن أكون مكذبا. وقال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه، ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل. ويذكر عن الحسن: ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا منافق، وما يحذر من الإصرار على النفاق العسام من غير توبة لقول الله تعالى: ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد ما اسمه جبريل؟ قال جبريل. ما اسمه جبريل؟ غير جبريل الأسماء. لا، جبرائيل وجبرائيل القراءات هذه غير. لا، غير جبرائيل. لا، غير روح القدس. قيل اسمه عبد الله، وميكائيل عبيد الله، وإسرافيل عبد الرحمن. ولهذا أسند الإمام السيوطي كما في التحدث بنعمة الله قال يعني حدثنا في حديث أن هذه أسماء الملائكة. جاء في حديث أن هذه أسماء الملائكة: عبد الله وعبيد الله وعبد الرحمن. وقال: وقد وافق اسمي اسم ملك من الملائكة. نعم. أحسن الله. والحديث فيه ضعف طبعا. أحسن الله إليكم. قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد قال: سألت أبا وائل عن المرجئة فقال: حدثني عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. قال: أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس قال: أخبرني عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر فتلاحى رجلان من المسلمين وقال: إني خرجت لأخبركم بليلة القدر وإنه تلاحى فلان وفلان فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم، التمسوها في 7 و9 و5. من هم الرجلان؟ قال أهل العلم كما ذكر بعض الشراح ذلك، قالوا: هما كعب بن مالك
وعبد الله بن حدرد. عبد الله بن حدرد. نعم. أحسن الله إليكم. قال: باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له، ثم قال: جاء جبريل عليه السلام يعلمكم دينكم، فجعل ذلك كله دينا وما بين النبي صلى الله عليه وسلم ويفتي عبد القيس من الإيمان، وقوله تعالى: ومن يتبع غير الإسلام دينا فلا يقبل منه. قال: حدثنا مسدد قال: حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال: أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس فأتاه جبريل فقال: ما الإيمان؟ قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. قال: ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به وتقيم الصلاة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال: ما الإحسان؟ قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: متى الساعة؟ قال: من مسؤول عن النبي أعلم من السائل، وسأخبرك عن أشراطها: إذا ولدت الأمة ربها، وإذا تطاول رعاة الإبل البهم أو البهم في البنيان في 5 لا يعلمهن إلا الله. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عنده علم الساعة الآية، ثم أدبر فقال: ردوه، فلم يروا شيئا. فقال: هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم. قال أبو عبد الله: جعل ذلك كله من الإيمان. باب. قال: حدثنا إبراهيم بن حمزة قال: حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره قال: أخبرني أبو سفيان أن هرقل قال له: سألتك هل يزيدون أم ينقصون؟ فزعمت أنهم يزيدون، وكذلك الإيمان حتى يتم. وسألتك هل يرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟ فزعمت أن لا، وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب لا يسخطه أحد. باب فضل من استبرأ لدينه. قال: حدثنا أبو نعيم قال: حدثنا زكريا عن عامر قال: سمعت النعمان بن بشير يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلال بين والحرام بين وبينهما مشبهات لا يعلمها كثير من الناس، فمن اتقى المشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات كراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يواقعه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا إن حمى الله في أرضه محارمه. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. باب أداء الخمس من الإيمان. قال: حدثنا علي بن جعد قال: أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال: كنت أقعد مع ابن عباس مجلس على سريره، فقال: أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي. فأقمت معه 2 شهرين، ثم قال: إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من القوم؟ أو قال: من الوفد؟ قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالقوم، أو قال بالوفد غير خزايا ولا ندامة. فقالوا: يا رسول الله، إننا لا نستطيع أن نأتيك إلا بشهر الحرام، وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة. وسألوه عن الأشربة فأمرهم ب40 ونهاهم عن 40، أمرهم بالإيمان بالله وحده. وقال: أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قال: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تعطوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن 40 عن الحنتم والدباء والنقير والمزفة. وربما قال المقير، وقال: احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. وما جاء أن الأعمال بالنية والحسبة ولكل امرئ ما نوى. ودخل فيه الإيمان والوضوء والصلاة والزكاة والحج والصوم والأحكام. وقال الله تعالى: قل كل يعمل على شاكلته على نيته، نفقة الرجل على أهله يحتسب صدقة. وقال: ولكن جهاد ونية. قال: حدثنا عبد الله بن سنة قال: أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن قاتل بن وقاص عن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأعمال بالنية ولكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها وهجرته إلى ما هاجر إليه. قال: حدثنا حجاج بن منهال قال: حدثنا شعبة قال: أخبرني عدي بن ثابت قال: سمعت عبد الله بن يزيد عن أبي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفق الرجل على أهله يحتسبها فهو له صدقة. قال: حدثنا الحكم بن نافع قال: أخبرنا شعيب عن الزهري قال: حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في امرأتك. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة لله ورسوله ولأئمة المسلمين عامة، وقوله تعالى: إذا نصحوا لله ورسوله. قال: حدثنا مسدد قال: حدثنا يحيى إسماعيل قال: حدثني قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. قال: حدثنا هذا جرير بن عبد الله البجلي قال: والله ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسم. نعم. أحسن الله إليكم. قال: حدثنا أبو النعمان قال: حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة قال: سمعت جرير بن عبد الله يقول: يوم مات المغيرة بن شعبة قام فحمد الله وأثنى عليه وقال: عليكم باتقاء الله وحده ولا شريك له والوقار والسكينة حتى يأتيكم أمير فإنما يأتيكم الآن. ثم قال: استعفوا لأميركم فإنه كان يحب العفو. ثم قال: أما بعد فإني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم قلت: أبايعك على الإسلام فشرط علي والنصح لكل مسلم فبايعت على هذا ورب هذا المسجد إني لناصح لكم. ثم استغفر ونزل. ولهذا يا أحبة يقولون أنه مرة من المرات نزل جرير إلى السوق فوجد يريد يشتري فرسا فوجد فرس فقال: بكم الفرس؟ قال: بكذا. قال: فرسك
تسوى أو تساوي أكثر؟ قال بكذا، يعني مثلا قال ب100 دينار، قال ب200. قال فرسك تساوي أكثر، قال ب300. قال فرسك تساوي أكثر، قال ب400. قال فرسك تساوي أكثر، قال ب500، حتى أوصله إلى المبلغ الذي يرى أن الفرس. فسألوا قالوا غريبة يعني تفعل هذا. قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والنصح لكل مسلم. إحنا نماكس على الشيء البسيط ونتعب الشخص، نسأل الله العفو والعافية. نعم. أحسن الله إليكم. قال كتاب العلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل العلم وقول الله تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقوله عز وجل رب زدني علما. باب من سئل علما وهو مشتغل في حديثه فأتم الحديث ثم أجاب السائل. قال حدثنا محمد بن سعيد قال حدثنا فليح بن حاء وحدثني إبراهيم المنذري قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه أعرابي فقال متى الساعة؟ فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثه فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال وقال بعضهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين أراه السائل عن الساعة؟ قال ها أنا يا رسول الله. قال فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال كيف إضاعتها؟ قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. باب من رفع صوته بالعلم. قال حدثنا أبو النعمان عالم بن الفضل قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال تخلف عنا النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرنا فأدركنا وقد أرهقتنا الصلاة ونحن نتوضأ فجعلنا نمسح على أرجلنا فنادى بأعلى صوته ويل للأعقاب من النار. قالها مرتين أو ثلاثا. باب قول المحدث حدثنا أو أخبرنا وأنبأنا. وقال لنا الحميدي كان عند ابن عيينة حدثا وقال حذيفة حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين. وقال أبو العالية عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان. نعم. صلى الله عليكم. وقال أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم يروي عن ربه عز وجل. وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربكم عز وجل. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها إنها مثل المسلم فحدثوني ما هي. ووقع الناس في شجر البوادي. قال عبد الله ووقع في نفسي أن النخلة فاستحييت ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله؟ قال هي النخلة. باب طرح الإمام المسألة على أصحابه ليختبر ما عندهم من العلم. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثنا عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم حدثني ما هي. قال فوقع الناس في شجر الوادي. وقال عبد الله فوقع في نفسي أنها النخلة. ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله؟ قال هي النخلة. باب ما جاء في العلم وقوله تعالى وقل رب زدني علما. القراءة والعرض على المحدث ورأى الحسن والثوري ومالك القراءة جائزة. احتج بعضهم في القراءة على العالم بحديث ضمام بن ثعلبة قال للنبي صلى الله عليه وسلم الله أمرك أن نصلي الصلوات؟ قال نعم. قال فهذه قراءة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أخبر ضمام قومه بذلك فأجازوه. واحتج مالك بالصك يقرأ على القوم فيقولون أشهدنا فلان ويقرأ ذلك قراءة عليهم ويقرأ على المقرئ فيقول القارئ وقرأني فلان. قال حدثنا محمد بن سالم قال حدثنا محمد بن حسن الواسطي عن عوف عن الحسن قال لا بأس بالقراءة على العالم. وأخبرنا محمد بن سالم في ربه وحدثنا وقال حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان قال إذا قرئ على المحدث فلا بأس أن يقول حدثني. قال وسمعت أبا عاصم يقول عن مالك وسمع القراءة على العلم وقراءته سواء. قال حدثنا عبد الله بن موسى قال حدثنا الليث عن سعيد هو المقبوري عن شريك بن عبد الله بن أبي نمير أنه سمع أنس بن مالك يقول بينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد دخل رجل على جمل فأناخه في المسجد ثم عقله ثم قال لهم أيكم محمد صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم متكئ بين ظهرانيهم فقلنا هذا الرجل الأبيض المتكئ. فقال له الرجل ابن عبد المطلب وقال له النبي صلى الله عليه وسلم قد أجبتك. فقال الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم إني سائلك فمشدد عليك في المسألة فلا تجد علي في نفسك. فقال سل عما بدا لك. فقال أسألك بربك ورب من قبلك الله أرسلك للناس كلهم؟ فقال اللهم نعم. قال أنشدك بالله الله أمرك أن نصلي الصلوات الخمس في اليوم والليلة؟ قال اللهم نعم. قال أنشدك بالله الله أمرك أن نصوم هذا الشهر من السنة؟ قال اللهم نعم. قال أنشدك بالله الله أمرك أن تأخذ هذه الصدقة من أغنياء فتقسمها على فقرائنا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم نعم. فقال الرجل آمنت بما جئت به وأنا رسول من ورائي من قومي وأنا ضمام بن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر. رواه موسى وعلي بن عبد الحميد عن سليمان عن ثابت عن أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم فحدث بهذا. ولهذا قلنا أن حديث أنس هو ضمام بن ثعلبة. وأما حديث طلحة الذي مر معنا أولا فهو رجل آخر من العرب
وهما قضيتان منفصلتان. نعم. أحسن الله إليكم. باب ما يذكر في المناولة وكتاب أهل العلم بالعلم إلى البلدان. وقال أنس: نسخ عثمان المصاحف فبعث بها إلى الآفاق، ورأى عبد الله بن عمر ويحيى بن سعيد ومالك ذلك جائزا. واحتج بعض أهل الحجاز في المناولة بحديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث كتب لأمير السرية كتابا وقال: لا تقرأه حتى تبلغ مكان كذا وكذا، فلما بلغ ذلك المكان قرأوا على الناس وأخبرهم بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أخبره أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث في كتابه رجلا وأمره أن يدفعه إلى عظيم البحرين فدفعه. الذي أرسله عبد الله بن حذافة السهمي، وقال بعض الشراح أنه أخوه خنيس، وهذا خطأ، لأن خنيس مات شهيدا في أحد. خنيس أخو عبد الله بن حذافة مات شهيدا في أحد. نعم. أحسن الله إليكم. قال: وأمر أن يدفعوا إلى عظيم البحرين. من هو عظيم البحرين؟ المنذر بن ساوى العبدري. نعم. أحسن الله إليكم. قال: وأمر أن يدفعوا إلى عظيم البحرين فدفع عظيم البحرين إلى كسرى، فلما قرأ ومزقه فحسبت أن ابن المسيب قال فدعا عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يمزقوا كل ممزق. قال حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كتب النبي صلى الله عليه وسلم كتابا، أو قال أراد أن يكتب فقيل له: إنهم لا يقرؤون كتابا إلا مكتوبا، فاتخذ خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله، كأني أنظر إلى بياضه في يده. فقلت لقتادة: من قال نقشه محمد رسول الله؟ قال أنس: باب من قعد حيث ينتهي به المجلس ومن رأى فرجة في الحلقة فجلس فيها. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل 3 نفر فأقبل 2 إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد. قال: فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها، وأما الآخر وجلس خلفه، وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم عن النفر 3؟ أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما الآخر فاستحيا الله منه، وأما الآخر فأعرض الله عنه. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: رب مبلغ أو عام سامع. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر قال حدثنا ابن عون عن ابن سيرين عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه ذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قعد على بعيره وأمسك إنسان بخطامه وقال بزمامه قال: أي يوم هذا؟ فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه سوى اسمه. قال: ليس يوم النحر؟ قلنا: بلى. قال: فأي شهر هذا؟ فسكتنا حتى ظننا أنه سيسمي بغير اسمه. فقال: أليس بذي الحجة؟ قلنا: بلى. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، ليبلغ الشاهد الغائب، فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى منه. باب العلم قبل القول والعمل. لقول الله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. فبدأ بالعلم وأن العلماء هم ورثة الأنبياء، ورثوا العلم من أخذ بحظ في المسلك طريقا يطلب به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال جل ذكره: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال: وما يعقلها إلا العالمون. وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير. وقال: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يريد الله به خيرا يفهمه، وإنما العلم بالتعلم. وقال أبو ذر: لو وضعتم الصمصامة على هذه وأشار إلى قفاه ثم ظننت أني أنفذ كلمة سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن تجيزوا علي لأنبذتها. وقال ابن عباس: كونوا ربانيين حلماء فقهاء، ويقال الرباني الذي يربي الناس بصغار العلم قبل كباره. باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتقبلهم بالموعظة والعلم كي لا ينفروا. قال حدثنا أحمد بن مسعود قال أخبرنا سفيان عن مشان بن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتقبلنا بالموعظة في الأيام كراهة السآمة علينا. قال حدثنا أحمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا شعبة قال حدثني أبو التياح عن أنس النبي صلى الله عليه وسلم قال: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. باب من جعل لأهل العلم أياما معلومة. قال حدثنا عثمان بن شعبة قال حدثنا جرير عن منصور عن النبي وائل قال: كان عبد الله يذكر الناس في كل خميس. فقال له رجل: يا أبا عبد الرحمن لو وددت أنك ذكرتنا كل يوم. قال: أما إنه يمنعني من ذلك أني أكره أن أملكم وإني أتخول لكم الموعظة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافة السامة علينا. باب من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال حدثنا سعيد بن عفان قال حدثنا ابن ابي عن موسى عن ابن شهاب انه قال حميد بن عبد الرحمن: سمعت معاوية خطيبا يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله يضر من خالفهم حتى يأتي أمر الله. باب الفهم في العلم.
قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال انه قال لي ابن ابي نجيح عن مجاهد قال صحبت ابن عمر رضي الله عنهما الى المدينه فلم اسمع يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديثا واحدا قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم بجمار فقال ان من الشجر شجره مثلها كمثل المسلم فاردت ان اقول هي النخله فاذا نصر القوم فسكت فقال النبي صلى الله عليه وسلم هي النخله. باب الاغتباط في العلم والحكمه. وقال عمر تفقهوا قبل ان تسودوا. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثني اسماعيل بن ابي خالد على غير ما حدثناه الزهري قال سمعت قيس بن ابي حازم قال سمعت عبد الله بن مسعود انه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا حسد الا في اثنتين رجل او قال رجل اتاه الله المال فسلطه على كتب الحق ورجل اتاه الله الحكمه ويقضي بها ويعلمها. باب ما ذكر في ذهاب موسى صلى الله عليه وسلم ببحره الى الخضر وقوله تعالى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا. قال حدثنا محمد بن غير الزهري قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثني ابي عن صالح بن شهاب انه حدثه ان عن ابن شهاب حدث ان عبيد الله بن عبد الله اخبره عن ابن عباس انه تمره والحر بن قيس بن حصن الفزاري في صاحب موسى. قال ابن عباس هو خضر فمر بهما أبي بن كعب ودعاه ابن عباس فقال إني تمريت أنا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سأل موسى السبيل إلى لقيه هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر بشأنه؟ قال نعم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل جاء رجل فقال هل تعلم أحدا أعلم منك؟ قال موسى لا. فأوحى الله إلى موسى بلى عبدنا خضر فسأل موسى السبيل إليه فجعل الله له الحوت آية. وقيل له إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقاه وكان يتبع أثر الحوت في البحر فقال لموسى فتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. ووجد خضرا فكان من شأنهما الذي قص الله عز وجل في كتابه. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم اللهم علمه الكتاب. قال حدثنا ابو معاويه قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا خالد بن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال ضمن الرسول صلى الله عليه وسلم وقال اللهم علمه الكتاب. باب متى يصح سماع الصغير. قال حدثنا اسماعيل بن ابي ويس قال حدثني مالك عن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال اقبلت راكبا على حمار اتاني وانا يومئذ قد انهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بمينا الى غير جدار فمررت بين يدي بعد الصف وارسلت ترتع ودخلت بالصف فلم ينكر ذلك علي. قال حدثني محمود بن مسعود قال حدثنا ابو مسهر قال حدثني محمود بن حرب قال حدثني الزبيدي عن الزهري عن محمود بن الربيع قال عقلت من النبي صلى الله عليه وسلم مجها في وجهي وانا ابن 5 سنين من دول. باب الخروج في طلب العلم. ورحل جابر بن عبد الله رضي الله عنه مسيرة شهر لعبد الله بن ويس رضي الله عنه في حديث واحد قال حدثنا ابو القاسم خالد بن خليل قال حدثنا محمد بن حرب قال الاوزاعي اخبرنا الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله عنهما انه تماره هو الحر بن قيس بن حصن الفزاري في صاحب موسى فمر بهما ابي بن كعب فدعاه ابن عباس فقال إني تماريت أنا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سأل السبيل إلى لقيه هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه؟ فقال نعم سمعت رسول الله يذكر شأنه ويقول بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل جاء رجل فقال أتعلم أحدا أعلم منك؟ قال لا. قال موسى لا. فأوحى الله عز وجل إلى موسى بلى عبدنا خضر فسأل السبيل إلى لقيه فجعل الله له الحوت آية وقيل له إذا فقدت الحوت فارجع إليك ستلقاه. فكان موسى صلى الله عليه يتبع أثر الحوت في البحر فقال فتى موسى لموسى أرأيت إذا وإنا للصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. قال موسى ذلك ما كنا نبغي فارتد على ما قصصا. ووجد خضرا فكان من شأنه وقص الله في كتابه. باب فضل من علم وعلم. قال حدثنا محمود بن علاء قال حدثنا حماد بن أسامة عن بريد بن عبد الله عن ابي برده عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير اصاب ارضا فكان منها نقية فقبلت الماء فانبتت الكلى والعشب الكثير وكانت منها جادب وامسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا. وأصابت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلا فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم. ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. قال أبو عبد الله قال إسحاق وكان منها طائفة قيلت الماء قاع يعلوه الماء والصفصف المستوي من الأرض. باب رفع العلم وظهور الجهل. وقال ربيعة لا ينبغي لأحد عنده شيء من العلم أن يضيع نفسه. قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث عن أبي حنان رضي الله عنه قال رسول الله إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن انس رضي الله عنه قال لا أحدثنكم حديثا لا يحدثكم أحد بعد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا.
وتكثر النساء ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. باب فضل العلم. قال حدثنا سعيد بن عفان قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله بن عمر أن ابن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بين أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربت حتى أني لأرى الري يخرج في أظفاري ثم أعطيت فضلي عمر بن الخطاب. قالوا فما أولته يا رسول الله؟ قال العلم. باب الفتيا وواقف على الدابة وغيرها. قال حدثنا سمع قال حدثني مالك عن شهاب بن عيسى بن طلحة بن عبيد الله عن عبد الله بن عمرو بن العاص وصل وقف في حجة الوداع بمن للناس يسألونه فجاء رجل لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح فقال اذبح ولا حرج. فجاء آخر فقال لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي قال ارمي ولا حرج. فما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل وحرج. باب من جاب الفتيا بإشارة اليد والرأس. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن كلمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل في حجته وقال ذبحت قبل أن أرمي فأومى بيدي وقال لا حرج. قال حلقت قبل أن أذبح فأومى بيدي ولا حرج. قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال أخبرنا حنظلة بن أبي سلمة عن سالم قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقبض العلم ويظهر الجهل والفتن ويكثر الهرج إلى رسول الله ما هرج فقال هكذا بيدي فحرفها كأنه يريد القتل. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا هشام عن فاطمة عن أسماء قالت أتيت عائشة وهي تصلي فقلت ما شأن الناس فأشارت إلى السماء فإذا الناس قيام فقالت سبحان الله. قلت آية فأشارت برأسها أي نعم فقمت حتى تجلاني الغشي فجعلت أصب على رأس الماء فحمد الله عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه ثم قال ما من شيء لم أكن أريته إلا رأيته في مقامي حتى الجنة والنار فأوحي إلي أنكم تفتنون في قبوركم مثل أو قال قريبا لا أدري أي ذلك. قالت أسماء من فتنة المسيح الدجال يقال ما علمك بهذا الرجل فأما المؤمن أو قال الموقن لا أدري بأيهما. قالت أسماء فيقول هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا هو محمد. قالها ثلاثة فيقال نم صالحا قد علمنا إن كنت لموقنا به. وأما المنافق أو قال المرتاب فيقول لا أدري أي ذلك. وأما المنافق وقال المرتاب لا أدري أي ذلك. قالت أسماء فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. باب تحريض النبي صلى الله عليه وسلم وفد عبد القيس على أن يحفظوا الإيمان والعلم ويخبروا من وراءهم. وقال مالك بن الحويرث قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجعوا إلى أهلكم فعلمهم. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي جرمة قال كنت أترجم بين ابن عباس وبين الناس فقال إن وفد عبد القيس أتوا النبي صلى الله عليه وسلم وقال من الوفد أو من القوم؟ قالوا ربيعة. فقال مرحبا بالقوم أو قال بالوفد غير خزايا ولا ندامة. قالوا إن نأتيك من شقة بعيدة وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر لا نستطيع أن نأتيك إلا بشهر حرام فمرنا بأمر نخبر به من ورانا ندخل به الجنة. فأمرهم ب40 ونهاهم عن 40 أمرهم بالإيمان بالله وحده. قال هل تدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وتعطوا الخمس من. ربما قال المقير قال احفظوا وأخبروه من وراءكم. باب الرحلة في المسألة النازلة وتعليم أهلها. قال حدثنا محمد بن القاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين قال حدثني عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب بن عزيز فاتته امرأة فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي تزوج. فقال لا عقبة ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله فقال صلى الله عليه وسلم كيف وقد قيل ففارق عقبة ونكحت زوجا غيره. باب التناوب في العلم. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أبو عبد الله وقال ابن وهب قال أخبرنا يوسف بن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه عن عمر رضي الله عنه قال كنت أنا وجار من أنصار في بني أمية بن زيد وهي من عوائل المدينة وكنا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل يوما ننزل يوما فإذا نزلت جئته بخبر ذلك اليوم من الوحي وغيره وإذا نزل فعل مثل ذلك فنزل صاحب الأنصار يوم نوبته فضرب باب ضربا شديدا فقال أثمه ففزعت فخرجت إليه فقال حدث أمر عظيم. قلت فدخلت على حفصة فإذا تبكي فقلت طلق كنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت لا أدري. ثم دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فقلت وأنا قائم أطلقت نساءك؟ قال لا. فقلت الله أكبر. باب الغضب في الموعظة والتعليم إذا أمر ما يكره. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن ابن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن ابي مسعود الأنصاري أنه قال قال رجل يا رسول الله لا أكاد أدرك الصلاة مما يطول بنا فلان فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في موعظة أشد غضبا من يومئذ. وقال أيها الناس إنكم موفرون من صلى بالناس وليخففن فيهم المريض والضعيف وذا الحاجة. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عمرو قال حدثنا سليمان بن المديني عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عزيز مولى المنبعث عن زيد بن خالد بن النبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل عن اللقطة فقال اعرف عفاصها اعرف وكاءها أو قال وعاءها وعفاصها ثم اعرفها سنة ثم استمتع بها فإن جاء ربها فأدها إليه.
قال فضلت الإبل فغضب حتى احمرت وجنتاه أو قال احمر وجهه فقال وما لك ولها معها سقاها وحذاء وترد الماء وترعى الشجر فذرها حتى يلقى ربها. قال فضالة الغنم قال لك أو لأخيك أو للذئب. قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو سامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم أشياء كرهها فلما أكثر عليه غضب ثم قال للناس سألوني عما شئتم. قال رجل من أبي؟ قال أبوك حذافة. فقام آخر فقال من أبي يا رسول الله؟ وقال أبوك سالم مولى شيبة. فلما رأى عمر ما في وجهه قال يا رسول الله إنا نتوب إلى الله عز وجل. باب من برك على ركبته عند الإمام والمحدث. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج فقام عبد الله بن حذافة فقال من أبي؟ فقال أبوك حذافة. ثم أكثر أن يقول سألوني فبرك عمر على ركبته فقال رضينا بالله رب الإسلام دينا وبحمده صلى الله عليه وسلم نبيا فسكت. باب من أعاد الحديث ثلاثا ليفهم عنه فقال ألا وقول الزور فما زال يكررها. وقال ابن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم هل بلغت؟ قالها ثلاثا. قال حدثنا عبدة قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن ثنى قال حدثنا ثمامة بن عبد الله عن أنس النبي صلى الله عليه وسلم لو كان إذا سلم ثلاثا وإذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا. قال حدثنا عبد متى يؤذن؟ متى يؤذن؟ طيب تم. أحسن الله عليك. قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا عبدة بن عبد الله قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن ثنى قال حدثنا ثمامة بن عبد الله عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم وكان إذا تكلم بكلمة عادة ثلاثا حتى تفهم عنه وإذا أتى على قوم فسلم عليهم سلم عليهم ثلاثا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال تخلف الرسول صلى الله عليه وسلم سفرنا بعد ركنا وقد أرهقنا صلاة العصر قد أرهقنا صلاة العصر ونحن نتوضأ فجعلنا نمسح على رجلنا فنادى به على صوته ويل للعقاب من النار. قال مرتين وثلاثا. باب تعليم الرجل أمته وأهله. قال أخبرنا محمد بن سلام قال حدثنا محرب قال حدثنا صالح بن حيان أنه قال عامر الشعبي حدثني أبو بردة عن أبي أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لهم أجران رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه ورجل كانت عنده أمة فأدبها وأحسن تأديبها وعلمها وأحسن تعليمها ثم اعتقها فتزوجها فله أجران. ثم قال عامر أعطيناكها بغير شيء قد كان يركب فيما دونها إلى المدينة. باب عظة الإمام النساء وتعليمهن. قال حدثنا سليمان بن محمد قال حدثنا شعبة عن أيوب قال سمعت عطاء قال سمعت ابن عباس قال أشهد على النبي صلى الله عليه وسلم. قال عطاء أشهد على ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ومعه بلال فظن أنه لم يسمع فوعظ وأمرنا بالصدقة فجعلت المرأة تلقي القرط والخاتم وبلال يأخذ بطرف ثوبه. وقال اسماعيل عن أيوب عن عطاء بن عباس أشهد على النبي صلى الله عليه وسلم. باب الحرص على الحديث. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قيل يا رسول الله من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد ظننت يا أبا هريرة أن لا يسألني عن هذا الحديث أحد أول منك أو قال أول منك لما رأيت من حرصك على الحديث. أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه ونفسه. باب كيف يقبض العلم. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى أبي بكر بن حزم انظر ما كان من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم واكتب فإني خفت دروس العلم وذهاب العلماء ولا تقبل إلا حديث النبي صلى الله عليه وسلم ولتفشوا العلم ولتجلسوا حتى يعلم من لا يعلم فإن العلم لا يهلك حتى يكون سرا. قال حدثنا العلاء بن عبد الجبار قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم عن عبد الله بن دينار بذلك يعني حديث عمر بن عبد العزيز قول ذهاب العلماء. قال حدثنا اسماعيل بن ابي قال حدثني مالك بن هشام بن عروه عن ابي عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ان الله لا يقبض العلم انتزاعا من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلم حتى اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فافتوا بغير علم فضلوا واضلوا. قال الفربري قال حدثنا عباس قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن هشام فذكر نحوه. باب هل يجعل للنساء يوم على حدة في العلم. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثني ابن الأصبهاني قال سمعت أبا صالح ذكوان يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي سعيد الخدري قالت النساء للنبي صلى الله عليه وسلم غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك فوعدنا يوما لقيهن فيه فوعظنا وأمرنا فكان فيما قال لهن ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كان لها حجابا من النار. فقالت امرأة واثنتين. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن أصباني عن ذكوان عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم فحدث بهذا. وعن عبد الرحمن بن أصباني قال سمعت أبا حازم عن أبي هريرة قال ثلاثة لم يبلغوا الحنث. باب من سمع شيئا فراجع حتى يعرفه.
جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.